بسم الله. السلام عليكم الاخوان، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ اليوم جيناكم فيديو جديد الاخوان من قلب ضيعة العالمي. جينا نقدموا لكم تبارك الله الخروف والجديد في الخروف والخروف ان شاء الله الكسابي، اللهم بارك. سي العالمي بخير؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك وليدي. ان شاء الله الاخوان اش غيشوفوا في هذا الفيديو؟ المشاهدين غيشوفوا معنا 80 ديال الحول. 80 ديال الحولي. زيد. وغيشوفوا معنا واحد 60 غلط من هنا. 60 مغلط منا. زيد. وكاين وعندنا ان شاء الله واحد 30 ديال الحوليه، 20 ب 10. كما سمعتوا الاخوان هنايا راه حاجة مرحبا به السي عادل. هذاك الشيء اللي كاين. كما سمعتوا الاخوان هنايا راه 80 راس معروضة للبيع، زائد 60 خروف كسابي غليظة. شوفوا با عادل. نعم. اللي بغاها كاملة غنتصاوب معاه. اللي بغاها كاملة هي و60. كما سمعتوا الاخوان اللي بغاها 80 واللي بغاها 60 راه يتصاوب معاه الاخوان، اللي بغاها جملة. اللي بغاها 60 وبغاها 80. لا والله تتصاوب معاه ودي عادل. كما سمعتوا الاخوان تبارك الله. رزاق الله ودي وليدي راه من هذاك الشيء اللي كاين الاخوان، وكملوا معنا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله غتشوفوا معنا السير الغليظة وهذيك ال 20 حوليه في 10. ان شاء الله غنصوروا لكم 20 حوليه و10 الحوليات. اللي بغاهم راه يتواصل معنا على الواتساب ونلوحهم لهم. مرحبا بالجميع، اللهم بارك تبارك الله. سير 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 سير. المليح اللهم بارك تبارك مليح الله. وليدي. شحال من شهر هذه عندنا؟ هذه عندها شي 8 شهور. شي 8 شهور. وهذيك الغليظة شحال؟ الغليظة راه عندها تقريبا شي 10 شهور. 10 شهور. 10 شهور. كما سمعتوا الاخوان هذه راه عندها شي 8 شهور الاخوان. نعم. نزيدك واحد الفائدة. المشاهدين اللي بغى يشري يضرب على الكتاب ديال الحولي. الكتاب تبارك الله. ضرب على الكتاب ديال الحولي. اللهم بارك. ها انت الحولي تبارك الله، اللهم بارك سيدي ربي. الله يبارك تبارك الله. 80 كاملة زينة وكامله مليحة، واللي بغى شي حاجة راه مرحبا، اللي بغى منا شي حاجة راه مرحبا. اللهم بارك تبارك الله. كاملة وافيه تبارك الله وكامله زينة. وكملوا معنا الفيديو حتى الاخر تشوفوا معنا ديك 60 الغليظة و20 حوليه الاخوان. اللهم بارك تبارك الله. كاملة شطبيه وكامله زينة تبارك الله. اللهم بارك. الثمن ان شاء الله جد مناسب، اللي بغاها هي و60 راه مرحبا، واللي بغاها بوحدها واللي بغاها 80 راه مرحبا. شحال فيها من فرطاس العلم؟ فيها 4. 4 الفراطيس. 4 الفراطيس اللي فيها وليد. واللي ما بغاهمش؟ ما عنديش مشكل. اللي ما بغاهمش يحيدهم الاخوان، راه كاينين 4 الفراطيس كاين. واللي ما بغاش يديهم يحيدهم. ماشي مشكل. ماشي مشكل وليد. اللهم بارك تبارك الله. المهم راه كنبيع ليه المليح وكنبيع ليه الغزلان ديال الغزل. المليح تبارك الله. الجديد الصغير فيها هي هو هذا. اللهم بارك. جر الصغير، جر وليدي الصغار، جر. صافي تلاقى داك ضرب على التوب وليدي، ضرب على التوب كي داير تبارك الله. اللهم بارك تبارك الله. اللهم بارك. السلعة راه اللهم بارك تبارك الله. ضربها ضربها تجيب الدورة باش نطولوش عليهم، نخرجوا لهم نخرجوا الكسابي الغلط. المشاهدين اش غيشريو السي عادل؟ اللهم بارك تبارك الله. اش غيشريو تبارك الله عندي؟ الشاطبي الشاطبي اللهم بارك. نضرعهم في المليح تبارك الله. انت السلعة المرقد ديال هاد السلعة الان؟ نعم. المرقد ديالها؟ فقيه بن صالح. فقيه بن صالح. فقيه بن صالح. اللهم بارك. مولاها شاريه من فقيه بن صالح صغيرة. نعم. انا راه شاري ولدي راه رزاق الله. كما سمعتوا الاخوان حنايا راه شارين ومولاها. مولاها اللي سولته. الكساب ديالها راه كيشري من الفقيه بن صالح. من الفقيه بن صالح تبارك الله. ها. والله ييسر لكم الاخوان. كملوا معنا الفيديو نخرجوا لكم الحوليه ومرحبا بالجميع. صافي حيد واحد. صافي خرج لي حوليات، خرج حوليات. والله ييسر الاخوان. كملوا معنا الفيديو حتى الاخر.